مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في هذا الفيديو. اليوم سوف أشرح لكم خطوات حياكة طقم ولادي تريكو خطوة بخطوة. وللاطلاع على تصاميم أطفال حصرية يمكنكم الانضمام إلى عضوية القناة عبر الرابط الموجود في صندوق الوصف. هيا بنا لنبدأ العمل. نبدأ بوزن الطقم كامل 386 غرام. نحتاج تقريبا إلى 4 حبات من الخيط. ننتقل الآن إلى المقاسات. الطول الكامل للسروال 36 سنتيمتر مقسم إلى قسمين. القسم الأول 21 سنتيمتر. القسم الثاني 17 سنتيمتر. الآن عرض خط الورك 27 سنتيمتر. عرض خط الخصر 19 سنتيمتر. عرض الكم 13 سنتيمتر. الآن مقاسات البلوفر. نبدأ من الطول من خط الكتف للأسفل 30 سنتيمتر. العرض 26 سنتيمتر. ننتقل إلى الكم. الطول 20 سنتيمتر. العرض 11 سنتيمتر. ننتقل الآن إلى القبعة. الطول 21 سنتيمتر. العرض 20 سنتيمتر. الآن سوف نستخدم في الحياكة هذا النوع من الخيوط خاص بالأطفال. فتلة متوسطة. الوزن 100 غرام والطول 250 متر. أيضا سوف نستخدم الإبرة رقم 3.5. الآن سوف نبدأ بإنشاء إسوارة كم السروال. سوف ننشئ عدد 42 غرزة. نبدأ الآن بالسطر الأول. النمط عبارة عن غرزة أمام زائد غرزة خلف. نكرر مرة ثانية غرزة أمام زائد غرزة خلف. بهذا الشكل سوف نتابع حياكة باقي السطر. أنهينا السطر الأول. ننتقل الآن إلى السطر الثاني. نكرر النمط مرة ثانية. أعلى غرزة الأمام ننشئ غرزة أمام، وأعلى غرزة الخلف ننشئ غرزة خلف. إذن النمط عبارة عن غرزة أمام زائد غرزة خلف. كما تلاحظون أعزائي أتممنا حياكة 20 صف. الآن في السطر 21 يتغير النمط.
سوف نبدأ بسطر تزايدات. بعد كل غرزتين سوف نضيف غرزة. سوف ينتهي السطر ب64 غرزة. طبعا السطر عبارة عن غرز أمام فقط. إذا كما تلاحظون ننشئ غرزتين ومن ثم نضيف غرزة بهذا الشكل. نكرر حياكة غرزتين أمام ومن ثم نضيف غرزة. نتابع هذه الخطوة لنهاية السطر. أنهينا السطر ب64 غرزة. ننتقل الآن إلى السطر 22. سوف يكون باللون الرمادي وهو سطر غرز خلف كامل. الآن سوف نبدأ بتنفيذ نمط الباترون. سوف نبدأ ب4 غرز أمام، 1 2 3 4 زائد 4 غرز خلف، 1 2 3 4. نكرر النمط مرة ثانية، 4 غرز أمام زائد 4 غرز خلف. إذن هذا هو النمط الذي سوف نتابع تقسيمه على كافة السطر. إذن كما تلاحظون بدأنا السطر ب4 غرز أمام وأنهيناه ب4 غرز خلف. ننتقل الآن إلى السطر الثاني وهو سطر الخلف. سوف يحاك غرز خلف عادية. أنهينا الآن سطر الخلف وعدنا إلى سطر الأمام. نكرر النمط مرة ثانية. نبدأ ب4 غرز أمام زائد 4 غرز خلف، نكرر مرة ثانية، 4 غرز أمام زائد 4 غرز خلف. نتابع هكذا لنهاية السطر. أنهينا تقسيم سطر الأمام. ننتقل الآن إلى سطر الخلف وهو عبارة عن سطر غرز خلف كامل. وصلنا الآن إلى السطر الخامس، أيضا تكرار 4 غرز أمام زائد 4 غرز خلف. الآن السطر السادس عبارة عن سطر غرز خلف كامل. وصلنا الآن إلى السطر السابع. نبدأ ب4 غرز أمام زائد 4 غرز خلف
ونكرر ذلك لنهاية السطر. السطر الثامن سطر غرز خلف كامل. الآن السطر التاسع أيضا تكرار 4 غرز أمام زائد 4 غرز خلف، ونتابع هذه الخطوة لنهاية السطر. السطر العاشر سطر غرز خلف كامل. بهذا الشكل أعزائي نكون قد أنهينا النمط الأول، عبارة عن 5 صفوف من الغرزة المقلوبة، 10 صفوف من الغرزة الأمام العادية. الآن سوف نبدأ بالنمط الثاني وهو معاكس للنمط الأول، يبدأ ب4 غرز خلف زائد 4 غرز أمام. نكرر هذه الخطوة طبعا لنهاية السطر. كما تلاحظون أنهينا الآن النمط الثاني بعدد 5 صفوف غرزة مقلوبة، 10 صفوف غرزة أمام عادية. الآن سوف نعيد تكرار النمط الأول. هنا نبدأ ب4 غرز أمام زائد 4 غرز خلف. إذن أتممنا حياكة 11 نمط. الطول الكامل أصبح لدينا 35 سنتيمتر. الآن ننتقل لحياكة بازينة الخصر. النمط عبارة عن غرزة أمام غرزة خلف كما هو موضح في هذا الشكل، مع اختصار غرزة كل 3 غرز. سوف نبدأ الآن بغرزة أمام، غرزة خلف، غرزة أمام. أصبح لدينا هنا العدد 3 غرز. الآن نختصر غرزتين في غرزة واحدة وهي غرزة خلف. نكرر النمط مرة ثانية، أمام خلف أمام، زائد اختصار غرزتين في غرزة خلف. نكرر أمام خلف أمام، زائد اختصار غرزتين في غرزة خلف واحدة بهذا الشكل. نتابع هذه الخطوة أيضا لنهاية السطر. انتهى السطر بعدد 52 غرزة. نتابع الآن حياكة أسطر البازينة بنمط غرزة أمام غرزة خلف. الآن أنهينا البازينة بعدد 21 سطر. في السطر 22 سوف نغلق خط البازينة. بهذا الشكل أتممنا حياكة قطعتين مماثلتين للسروال. ننتقل الآن إلى فقرة الخياطة.
أنهينا حياكة السروال بالكامل، بقي لدينا هذا الجزء. سوف نقوم بحياكة قطعة مربعة الشكل وتركيبها في هذه المنطقة. لحياكة المربع نبدأ من الزاوية ب3 غرز، تحاك غرز أمام، السطر الثاني 3 غرز خلف، في السطر الثالث نضيف غرزتين بعد غرزة البداية وقبل غرزة النهاية، يصبح العدد 5 غرز. نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم نضيف غرزة. الآن غرزة المنتصف، ثم نضيف غرزة، بعد ذلك غرزة الطرف. سطر الخلف 5 غرز خلف، الآن سطر الأمام أيضا نضيف غرزتين في أول السطر وفي نهاية السطر، يصبح العدد 7 غرز. نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم نضيف غرزة، الآن في المنتصف 3 غرز أمام، ثم نضيف غرزة، بعد ذلك غرزة الطرف. سطر الخلف 7 غرز خلف، الآن سطر الأمام أيضا سوف نضيف غرزتين. نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم نضيف غرزة، نتابع حياكة 5 غرز أمام، نضيف غرزة ومن ثم غرزة الطرف، أصبح العدد 7 غرز. بهذا الشكل سوف نتابع حياكة، في كل سطر أمام سوف نضيف غرزة من كل طرف. أنهينا شكل المثلث بعدد 25 غرزة بعد الإضافات. الآن القسم العلوي سوف نبدأ بالاختصار، طبعا من كل جهة سوف نختصر غرزة. نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم نختصر غرزتين في غرزة واحدة. نتابع الآن حياكة غرز أمام، الآن في نهاية السطر نختصر غرزتين في غرزة واحدة ومن ثم غرزة الطرف. نتابع الآن حياكة سطر الخلف بعدد 23 غرزة. عدنا الآن إلى سطر الأمام، نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم نختصر غرزتين في غرزة واحدة. نتابع الآن حياكة غرز أمام، الآن نختصر أيضا غرزتين في غرزة واحدة ومن ثم غرزة الطرف. ننتقل إلى سطر الخلف ونبدأ بحياكة 21 غرزة.
نبدأ الآن بإسوارة اليد. عدد الغرز 32 غرزة، عدد الأسطر 18 سطر. الآن نبدأ بسطر تزايد ليصبح عدد الغرز 50 غرزة. نوزع الغرز بهذا الشكل. نبدأ بعد غرزة الطرف بإضافة غرزة، بعد الغرزة الثانية أيضا نضيف غرزة، نتابع الغرزة الثالثة أيضا نضيف بعدها غرزة. الآن في الوسط بعد كل غرزتين نضيف غرزة. في نهاية السطر قبل آخر 3 غرز نضيف غرزة بعد كل غرزة. كما قلنا سابقا يجب أن يصبح عدد الغرز 50 غرزة. أنهينا سطر التزايد باللون الأبيض وعدنا بسطر الخلف باللون الرمادي. الآن نقسم النمط. نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم 4 غرز أمام زائد 4 غرز خلف. أنهينا تقسيم السطر بعدد 6 أنماط زائد غرزتين على الأطراف. طبعا كل نمط مؤلف من 8 غرز، 4 غرز أمام و4 غرز خلف. هنا أتممنا حياكة الأكمام بعدد 50 غرزة و7 أنماط. لدينا الآن قطعة الظهر. بدأنا البازين من الأسفل بعدد 62 غرزة بعدد 10 صفوف، قسمناها إلى 7 أنماط، كل نمط مؤلف من 8 غرز، 4 غرز أمام زائد 4 غرز خلف. أيضا يوجد لدينا غرزتين على أطراف القطعة. كما تلاحظون أيضا يبدأ السطر ب4 غرز أمام وينتهي ب4 غرز أمام. لدينا أيضا بازينة البلوفر الأمامية بعدد 62 غرزة وعدد الصفوف 10 صفوف. الآن سوف نقسم عليها النمط. سوف نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم 4 غرز أمام زائد 4 غرز خلف. نتابع هذا التقسيم لنهاية السطر. ينتهي معنا السطر بغرزة على الطرف. أنهينا عدد 5 أنماط. قسمنا القطعة إلى قسمين، كل قسم 31 غرزة. الآن سوف نتابع حياكة القسم الأول ونحدد مرد الأزرار في الوسط. أتممنا حياكة 27 غرزة. الآن هنا في المنتصف نحدد مرد الأزرار بعدد 8 غرز مقلوبة. سوف نبدأ الآن بحياكتها. 1 2 3 4 5 6 7 8. بهذا الشكل حددنا المرد. الآن نفصل هذه الجهة على حدة ونتابع حياكة هذه الجهة. فصلنا الجهة
الثانية بهذا الشكل. نتابع الآن حياكة سطر غرز خلف كامل. أنهينا النمط الأول وقسمنا نمط جديد يبدأ ب4 غرز أمام 4 غرز خلف. لدينا هنا نصف نمط مؤلف من غرزتين أمام، ومن ثم نتابع 8 غرز المرد وهي غرز خلف. سوف ننشئ في الوسط هنا فتحة للأزرار. نبدأ بحياكة 3 غرز ومن ثم نغلق الغرزتين الرابعة والخامسة. بهذا الشكل. الآن ننشئ غرزتين، نتابع حياكة 3 غرز. هذه هي فتحة الأزرار. تابعنا الآن حياكة النمط الثاني وقسمنا النمط الثالث. ينتهي هنا بنصف نمط مؤلف من غرزتين خلف، ومن ثم لدينا غرز المرد 8. سوف ننشئ أيضا فتحة للأزرار في الوسط بعد الغرزة الثالثة. الآن الغرزتين الرابعة والخامسة نقوم بإغلاقهما وننشئ غرزتين عوضا عنهما بهذا الشكل. نتابع حياكة 3 غرز الآن وينتهي لدينا السطر. وصلنا الآن إلى نصف النمط الثالث. أتممنا حياكة السطر وعدنا ب8 غرز البازينة، قمنا بفصلها لوحدها. الآن هنا سوف نبدأ بحفرة الياقة. سوف نقوم هنا باختصار الغرز على خط الياقة. في السطر الأول سوف نختصر 3 غرز ونتابع حياكة باقي السطر. نبدأ بالغرزة الأولى ومن ثم الغرزة الثانية، الآن الغرزة الثالثة. نتابع الآن حياكة سطر غرز خلف. أنهينا حياكة سطر الخلف وعدنا بسطر غرز أمام. في بداية سطر الخلف الثاني أيضا سوف نختصر غرزتين ونتابع حياكة باقي السطر. في كل سطر خلف سوف نختصر غرزتين. نكرر هذا النمط من الاختصار في بداية كل سطر خلف ليبقى لدينا عدد 14 غرزة وهي غرز خط الكتف. إذن كما تلاحظون حددنا حفرة الياقة ب7 اختصارات. بقي لدينا هنا عدد 3 أنماط، كل نمط مؤلف من 4 غرز زائد غرزتين على الأطراف. نكمل حياكة النمط العاشر ونغلق خط الكتف. أنهينا الجهة الأولى، ننتقل الآن لحياكة الجهة الثانية. كما تلاحظون ثبتنا الخيط في الزاوية هنا. سوف نبدأ بإنشاء 8 غرز وهي غرز المرد. على هذا الصف من الغرز نبدأ 1 2 3 4 5 6 7
8 بهذا الشكل. الآن نبدأ بحياكة السطر. أنهينا القسم الثاني بعدد 7 اختصارات، كل اختصار مؤلف من غرزتين. بقي لدينا هنا 3 أنماط، كل نمط 4 غرز. تابعنا حياكة النمط كامل بعدد 14 غرزة. ننتقل الآن لخياطة خط الكتف. أنهينا خياطة خط الكتف. الآن سوف ننشئ غرز القبعة على خط حفرة الياقة باستخدام هذه الإبرة الدائرية النمرة 3.5. سوف نبدأ أولاً بحياكة غرز المرد 8. الآن سوف ننشئ هنا عدد 4 غرز، يصبح عدد الغرز 12 غرزة، وهي غرز المرد. نتابع الآن إنشاء عدد 24 غرزة على حفرة الياقة الأمامية. أصبح التقسيم كالتالي: المرد 12 غرزة، وحفرة الياقة الأمامية 24 غرزة. الآن ننتقل إلى حفرة الياقة الخلفية. أعلى كل نمط سوف ننشئ عدد 4 غرز. حددنا حفرة الياقة الخلفية من خط الكتف الأول إلى خط الكتف الثاني بعدد 36 غرزة مقسمة إلى 9 أنماط، كل نمط 4 غرز. ننتقل إلى الياقة الأمامية الجزء الثاني، أيضا مؤلف من 24 غرزة زائد 12 غرزة غرز المرد. بهذا الشكل حددنا غرز القبعة. نبدأ بالمرد 12 غرزة، نصف الياقة الأمامية 24 غرزة، الياقة الخلفية 36 غرزة، نصف الياقة الأمامية الثانية 24 غرزة، والمرد 12 غرزة.
الآن سوف نقوم بحياكة سطر غرز خلف ومن ثم نقسم النمط. الآن سوف نبدأ بتقسيم نمط القبعة. سوف نبدأ أولا بحياكة 12 غرزة، غرزة خلف مقلوبة وهي نمط المرد. الآن لدينا هنا 24 غرزة، سوف تقسم كالتالي: نبدأ ب4 غرز خلف زائد 4 غرز أمام، نكرر 4 غرز خلف زائد 4 غرز أمام. إذا قسمناها إلى 6 أنماط، يبدأ خلف أمام خلف أمام خلف أمام بهذا الشكل. ننتقل إلى الياقة الخلفية. أعلى نمط الأمام سوف ننشئ 4 غرز خلف، وهنا أعلى نمط غرز الخلف سوف ننشئ 4 غرز أمام. أنهينا حفرة الياقة الخلفية كما تلاحظون ب4 غرز خلف. نتابع الآن نصف الياقة الأمامية، 4 غرز أمام زائد 4 غرز خلف. وأنهينا 6 أنماط نصف الياقة الأمامية ب4 غرز خلف. الآن لدينا هنا المرد 12 غرزة وهي غرز خلف. كما تلاحظون أعزائي أنهينا القبعة. الآن نحن في السطر الأخير، سطر إغلاق الغرز. عدد الأنماط في القبعة 7 أنماط. الآن سوف نبدأ هنا بحياكة بازينة الياقة. نتخطى 6 غرز، وفي الغرزة السابعة نبدأ بإنشاء غرز الياقة. أنشأنا على خط الياقة عدد 76 غرزة. الآن سوف نتابع حياكة نمط الرب، غرزة أمام غرزة خلف.
أنهينا الياقة كما تلاحظون بعدد 9 أسطر نمط الري. لدينا هنا أذن الدب، سوف أشرح لكم خطوات حياكتها. قمنا بحياكة قطعة مستطيلة نمط الغرزة المقلوبة، عدد الغرز فيها 24 غرزة، 9 صفوف باللون الرمادي وعدد 6 صفوف باللون الأبيض. الآن نثنيها بهذا الشكل ونبدأ بخياطتها. إلى هنا أعزائي نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. إذا أعجبكم الشرح اكتبوا لي في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد من قناتي. تحياتي لكم وإلى اللقاء.